هاقص منو من دي تعيشو هاقص هاربيت هاقص الجمعية قيم غبرا يارن هاقص من غارية هاقص خزا بدات تعيش مدلولة غاري جنبيت دير كامبو مار يهدم وغاري ودي غيعاونن هاقص خوت خزا دي السير واخص نبوط صوان ديال الكاميرا قنا سلا هاقص خزا هاقص ملي تغارود هاقا ما يتغارود وغادي وردا ماريو ما شنو يقرينو كلشي زنزغت هاقص ما يتغارود وحرام بعدا مراد هاقص ما يتغارود وحرام هاقص الرود وغاري زنزغ كلشي وغاري وريج نحاس عاد خزاد عفاك النبيره من دايز راح تخزاد اخو نسين سارة بيوت كوزينه اكيوذان كوزينه تخلط اكيوذان واتشي نسواها اقص هاني بيره من دايس اقص والو غنغوالو اقص نبي هاقا فريقو الزيران ولين والو عوامان سالتني فينا سينارتي وذن هاقص وغنغوالو هاقص من دين تعيش هاقص وغنغلا الحوايج هاقص من غانا وغنغوالو هاقص صراحة هاقص تخزاد نير حوايج هاقص من دين تعيش تايا من كسنايت خو سيمان هاقص تقغامان بونبورة هاقص طماري غامان خزيران هاقص طماري غامان خزيران هاقص طماري غامان خزيران هاقص إوا من داش غايين تفهمت الخوة البيتا هذا يسعيسن ترتان النفوس هاقص ماني غارح تو خدم غدي مريت تو التاويه 300 400 الخوال زنزق كلشي والخور بيتاقي زو يصفغ باب نتا الدار يقاري اطفض خو التربيه تمارا كوريزني سارر بيت الناس فهمت خو هاقص مراد باغصه دي برا قد تعيش تقو هاقص نهار قسما يمينا الى وغاري ورا الدوره مقسم على بها تو خص غادهم سبين غيزن حرام اليتيم غاس على حال 6 سنين خو قنا ما حرام مزيان وتقدشا ها قانوفان يتجيت نوفا نسوا غاري والو قسما يمينا لقاو قبويا يتخزار انت دايا وغاري والو ربنا خلقنا خو من تتاغ البديل هذا نغاز من طوفا فونتيرا لحم كل محمد الله ينصر محمد السادس عاش محمد السادس الله يشافيه الله يجيب له الشفاء يا ربي الله يجيب له الشفاء راك عندنا في البلد ديالو الله يجيب كل شيء والوزراء يشوفوا في حالي انا بوبري وما كنعرفش نهضر لحقات فيا السكر ودابا كاينه شي مرة اللي كتعيش هكا كانوا عندي خواتاتي في الخارج مره كان كيشيفتو كل مره نبقى نقول لهم يعطيو لي عندي خواتاتي هنا مره دابا صافي كنت مره عندهم ولادهم الله يحسن العافيه كنا كنديروا العيد نديروا كل شيء دابا والو انا عيك كندور كندير هاديه كان نعس صافي كنفتح السرجم كان نعس انا والولد ديالي والبنت وافكر كان شي معيشه عندي الدار في العروبيه بيت كنمشي عند الجمعيات المحسنين وهذاك كيقول له المهم ماشي واحد ولا زوج كنقول لهم الله يحمكم الوالدين سكول انا فرحت لواحد المراه في ترقاع اللي كيقولها سميره شراو لها الدار وشراو لها كل شيء انا كنطلب من الجمعيات اي واحد يشوفوا في حالي ولا بغاو يطلعوا معايا للدار ديال العروبيه راه كانت ما عندي والو يعدلوا لي الدار ديالي نمشي نروح فيها انا وليداتي راه عندي 3 في الحبس عندي البنت ب10 سنين عندي الولد عنده 18 سنه ما دار والو دا 5 سنين الكبير دارها ماشي ما دارهاش مشى ب5 سنين ودابا انا ما عندي والو ملي كانت هاد الباب ديال المليليه كنت كنخدم بها كنمشي الزويته هذيك ديال السبعه كنجيب ديك الريحه والشامبو الديوانه كل شيء ما كاينش شي ديوانين اللي كيهضر معايا الله ينصر الديوانه فين ما كاينين الله ينصر البوليس فين ما كاين عمر شي ديواني ما حدانيه عمر شي بوليسي ما حدانيه ما كنخدمش الشراب ما كنخدم ملي كان جا كيقول لي الديواني وشنو عندك لاله كنقول له شوف ولدي كنقول له دير السربيز ديالك واخا كنقول كيفتش كيدير وملي كيكون شي مرا شي ديواني كيبغي يفهم
كيكون ما كيعرفنيش، كيبغي يفهم عليا، يبغي يديني السلعه ولا يدخل لي الديوانه، راني معروفه كلشي كيعرفها. كنمشي للباب ديال الديوانه كنغوت ونزكي ونقول له كيجي شي واحد هكا كبير كيقول لي اجي لاله يا زي، كتجي لي الدوخه كيدخلني شنو داو لك كيف كيدخلوا لي مساكين كيعطيو لي هذاك السلعه وكنخرجها. دابا قسما يمينا ضربوا البنكه، ما عندي فلوس. مشيت عند سميتهم قالوا راه غادي يديروا واحد الشركه قيم ترانكيل، غيديروا واحد الشركه في البنينصار غادي يخدموا فيها صحاب التراباندو. قسما يمينا الى صحال فرحت قلت لها يا ربي تكون هذا الشيء نيشان نخدموه. حتى حنا بغينا ما نخدموش التراباندو. انا راه ولاد يا سيدي 5 ديال الدراري، عاد ما كنعرف الولده ديالهم، عاد ما كنعرف التربيه ديالهم. ديما كندير كنت كنمشي نجري كنخليهم مورايا. وعلاش ولادي ما نجحوش؟ يكون جالسه في الدار، يكون ولادي ما غاديش يكونوا في الحبس، كون انا كنربيهم. حتى انا كنشوف ولاد الناس كيخرجوا بوليس، كيخرجوا مخزن. انا ولادي شوفوا 3 راهما في الحبس. دابا كنطلب اللي شاف لي في هذا الاوديو الله يرحمكم الوالدين عاونوني، والله الا واصله لي للعظم، قسما يمينا الا واصله لي للعظم. الله يعطي لي، كنطلب الله نموت ما نلقى نقطه فوق اللحم ديالي، والله الا واصله لي للعظم، واصله لي العظام. دابا انا ما كنفكرش في العيد. ها هي بنتي ما بغاش تبين راسها، ها الولد وشحال مره الا هضر معايا شي واحد في برا كنبغي ناكلو، ما نكذبش عليكم. فيا الحرقاد ولادي 3 في الحبس، شوفوا كيرجع حتى انا ما كنت ساكا. دابا كنطلب اللي شافني يعاونوني، ولا كان شي جمعيه المحسنين الله يرحم لكم الوالدين. اجي عندي بنتي عندها 18 سنه، انا ما نقدش نصيفط بنتي غادي تمشي تخدم لي في القهوه ولا تخدم لي غدا ولا ها هي التليفون ما عندهاش، غدا ولا غدا غادي تفلس لي، غادي يقولوا عاود 4. انا بنتي نموت عليها. وما جاو معايا الناس شافوا البنت كي دايره، قلت لها يا زا بنتي، قالت لي لا كتبكي، هي ما تبينش راسها. انا عندي العائله ماشي ما عنديش العائله، ماشي كل واحد راه عنده ولادو، خلي على الله. دابا شوف غنقول لكم واحد الكلمه غادي تاسفوا. عندي واحد بنت اختي عندها العرس مول العيد الكبير. هذاك هو العرس الاول، ما بغيتش انا نسميه، ما كنبغيش نسميه. هذاك هو الاول العرس اللي عند اختي في الدار. واحد اختي واش غادي نقول لك ما كايناش في الدنيا. وناط بنت خويا ضربات التليفون لينا قالت لنا راه حنايا راه شرينا الصنداله راه شرينا القفطان. قالت لها لبنتي راني نسيت الصنداله وشريت هاديه ومرات خويا عاوشه، حنا ما قديناش. قلت لها الله يكمل بالخير. حنا دابا فرحنا ليها. واش انا نقول كندور مالك؟ انا كنتمنى كنت راني كنخدم نمشي عند اختي وتانا ندي الكادو تانا نلبس. كيفاش غادي نمشي دابا؟ انا كنطلب الله هذيك اختي الا ما حضرت لهاش الله يكملها بالخير. ما عنديش قسما بالله الا 4 دراهم ديال الطوبيس ما عنديش. اليوم مشيت لواحد القهوه داروا معايا نجي اليوم في الصباح نمشي نخدم. من مشيت انا عنديك القهوه قدام المحطه، وقسم راه هذوك الناس راه عارفين. من مشيت قلت لها انا، قالت لي علاش ما جيتيش بكري تخدمي؟ صافي تغرغروا عينيا بالبكاء وجيت. ونقول لكم واحد السيد خدمت عنده دابا لمده 20 يوم في ناظور الجديد. هذيك القهوه اللي كيقولها تيفلت فيها لوطيل وفيها اللي كيكون مكلف عليها الزيرو. مشينا عنده شافوا الناس في الانترنت قالوا لي يا فاطمه جيت تمشي تخدمي، ومشيت عند داك السيد. الصراحه الله يرحم لكم الوالدين ملي مشيت عنده بيتي طاكسي قال لي بغيتي تخدمي؟ قلت له واه. ملي مشيت نخدم انا واحد البنت قلت له انا الله يخليك ندخل انا دير لي الخدمه لداخل نخدم اللي بغيت. في التالي داك السيد عجبات له الخدمه ديالي، خدمت نهار. المهم قال لكم ما رديت النفس، كان نمسحوا لداخل. ناض داك باترون مول داك القهوه قال لهم قولوا لهاد المراه قولوا لهم الا بغاو، وداروا لي 200 الف، داروا لي 200 الف فرنك اللي داروا لي. قال لهم قول لها بقات تمسح الزيجان برا. انا قلت له لهذاك شوف اخويا انايا من قال لي الزيرو غادي نخدم لداخل، انا ما نخدمش، انا ما نقدش نمسح الزيجان يشوفوني الناس. انا البارح كندخل فونتي ديال انا بغيت حازم. قال باترون انا ما شفتهم كيهضر مع قالوا لا ما بغاتش صافي سمحت في ديك الخدمه راني في الدار والسلام عليكم.